صوت ما بيسمعوه إلا الأطفال. هلا رح نسمع مع بعض 3 أصوات، بس الصوت الأخير ما بيسمعوه إلا الأطفال أو اللي سمعهم جدا قوي. خلينا نبلش بالصوت الأول. المفروض هذا الصوت أي حدا بيقدر يسمعه، حتى اللي فوق ال70 سنة. تمام. الصوت الثاني المفروض ما حدا بيقدر يسمعه إلا اللي تحت ال40 سنة. الصوت الأخير هاد ما حدا بيقدر يسمعه إلا اللي تحت ال10 سنين. يا جماعة اللي قدر يسمع الصوت يعمل لايك، والعجوز زيي يكبس سبسكرايب.